أهلا بيك في حلقة جديدة من اون رودكاست. تخيل معايا السيناريو ده. انت راكب عربيتك والموتور داير على أقصى سرعة، العداد جايب آخره وصوت الموتور عالي جدا، وانت عمال تحرق بنزين. بس لما تبص من الشباك تلاقي نفسك لسه واقف في نفس المكان. ده بالظبط وصف حياتنا العملية النهاردة. بنصحى من النوم، نمسك الموبايل، نرد على واتساب، نشيك على الإيميل، ندخل ميتنج، نرد على كومنت فيسبوك، نرجع للإيميل تاني. بتخلص يومك وانت مفرهد حرفيا. بس لما تيجي تسأل نفسك أنا أنجزت إيه النهاردة؟ إيه القيمة الحقيقية اللي ضفتها؟ الإجابة بتكون صادمة: ولا حاجة. إحنا عايشين في عصر التشتت، وفي حلقة النهاردة وبناء على كتاب ديب وورك لكال نيوبورت هنتعلم إزاي نفصل الموتور عن الزحمة دي، وإزاي ندخل في حالة من التركيز تخليك تنجز شغل 8 ساعات في ساعتين بس. كال نيوبورت بيقسم الشغل لنوعين: النوع الأول العمل الضحل أو الشالو وورك، وده زي السواقة جوه البلد في وقت الذروة، كل شوية تقف، إشارة، مطب، حد يكسر عليك. الشغل ده هو الإيميلات، الردود السريعة، الاجتماعات الروتينية، والسكرولينج على السوشيال ميديا. مشكلة الشغل ده إنه سهل، أي حد يقدر يعمله وقيمته قليلة، والأخطر إنه بيحسسك إنك مشغول ومهم وهو في الحقيقة بيسرق عمرك. النوع التاني العمل العميق أو الديب وورك، وده زي السواقة على طريق سفر مفتوح، مثبت السرعة والدنيا رايقة. العمل العميق هو النشاط اللي بتعمله وانت في كامل تركيزك بدون أي مشتتات عشان تطلع إنتاج صعب تكراره، زي إنك تكتب كود برمجي معقد، تألف كتاب، تذاكر لشهادة صعبة، أو تحط استراتيجية لشركتك. كال نيوبورت بيقول جملة مرعبة: القدرة على العمل العميق بتنقرض في عصرنا ده، وفي نفس الوقت قيمتها بتزيد جدا. يعني اللي هيعرف بس يركز هو اللي هيملك المستقبل. طيب يا سيدي، ما أنا بعرف أعمل حاجتين في نفس الوقت، برد على الإيميل وأنا بكلم العميل وأنا بسمع بودكاست. أنا مالتي تاسكر جامد. آسف إني أصدمك، بس العلم بيقول إنك بتضحك على نفسك. في مفهوم في الكتاب اسمه بقايا الانتباه أو attention residue. تخيل إن مخك ده عامل زي سواق محترف. لما تكون مركز في مهمة ألف وفجأة يجيلك نوتيفيكيشن فتبص عليه وترجع تاني لمهمة ألف، أنت فاكر إنك رجعت؟ لأ، جزء من انتباهك لسه علقان عند النوتيفيكيشن اللي فات. السواق لسه باصص في المراية، ما بصش قدامه. لما تعمل كده 10 مرات في الساعة، انت فعليا بتشتغل بنص عقل، وذكائك IQ بينخفض كأنك ما نمتش بقالك يومين. عشان كده العمل العميق محتاج جلسات طويلة من غير ولا مشتت واحد، لأن كل مشتت بيهدر بنزين التركيز بتاعك. المشكلة الكبيرة إننا بقينا مدمنين تشتت. جرب كده تقف في إشارة وتنتظر 30 ثانية بس من غير ما تمسك موبايلك. صعب جدا صح؟ أول ما مخنا بيحس بملل فوراً بيبحث عن جرعة دوبامين سريعة من الموبايل. نيوبورت بيقول عشان تعرف تعمل عمل عميق لازم تدرب مخك على الملل. القدرة على التركيز دي عضلة. لو انت طول اليوم بتمرن عضلة التشتت، كل شوية تمسك الموبايل، ما تجيش وقت الشغل تطلب من مخك يركز ساعة متواصلة. هو مش متعود على كده. الروشتة هنا مش كل ما تزهق تمسك الموبايل. وانت في طابور، وانت في المواصلات، سيب مخك يسرح شوية. الملل هو اللحظة اللي بيتولد فيها الإبداع. طيب يا سيدي، الكلام النظري حلو، أطبق ده إزاي وأنا مديريني عايزين ردود وشغلي كله دوشة؟ الكتاب بيدينا 4 استراتيجيات، اختار اللي يناسب طريقك. 1. استراتيجية الراهب، دي للناس اللي بتعتزل العالم شهور عشان تكتب رواية، غالبا دي مش لينا. 2. استراتيجية الوجهين، يعني تخصص يومين في الأسبوع تقفل فيهم موبايلك وتشتغل بعمق، وباقي الأسبوع خليك متاح عادي. 3. استراتيجية الإيقاع، ودي الأنسب لأغلبنا. حدد ميعاد ثابت كل يوم، مثلا من 7 ل 9 الصبح قبل ما دوشة العالم تبدأ. الساعتين دول منطقة محظورة، لا موبايل لا نت لا كلام، دول بتوع العمل العميق وبس. استراتيجية الصحفي دي للناس المشغولة قوي، أي 20 دقيقة فاضية تسرقهم وتدخل في تركيز تام فورا، بس دي صعبة ومحتاجة تمرين. والقاعدة الذهبية: وقف السوشيال ميديا أو قننها. مش لازم تكون موجود في كل حتة. طبق قاعدة: هل التطبيق ده بيخدمني في أهدافي الكبيرة ولا مجرد تسلية؟
لو تسلية يبقى ما ياخدش من وقت العمل العميق. يا صديقي، العالم مش هيبطل دوشة، والتطبيقات مش هتبطل تغريك عشان تاخد انتباهك لأن دي فلوسهم، بس حياتك ومستقبلك هم عربيتك انت. لو سبت النوتيفيكيشنز هي اللي تسوق هتاخدك في طرق فرعية وتتوهك. العمل العميق هو المهارة الخارقة في القرن ال21. ابدأ بكرة، احجز لنفسك ساعة واحدة بس بابل أو فقاعة تركيز، واقفل فيها تليفونك واشتغل على أهم حاجة عندك. هتتفاجئ إنك بتعمل في الساعة دي اللي كنت بتعمله في أسبوع. طريقك طويل ومحتاج تركيز عشان توصل بسلام. دي كانت حلقتنا النهاردة في اون رود كاست، والنهاردة قررنا نبطل نبص في المرايات ونركز في الطريق. نشوفكم الحلقة الجاية. سلام.